شرف ابو سامي. بدك تسكر الباب بابا؟ لا لا، هلا بيجوا الشباب بيسكروا. ابو محمد، ابو محمد، يا ابو محمد، افتح حريشه العالم، بتحفى لحتى تلاقي شغل، ليه؟ تارك شغله ورايح. ابي، بتعرف في شغله هنيك بدي اخذ رايك فيها؟ ليه؟ اي يلا شرف. ابو سامي حبيبي، ليك ابي، نحن بس بدنا نطلع على السور، شغله بسيطة يعني، وبدنا ننط لتحت، ما لها صعبة كثير. من هون لتحت؟ ايوه، من هون لتحت، على مهلك، بسيطة مو؟ يا بابا فيها من فوق 6 اضرع هاي. تكفي لهذا الناطور يجيب المفتاح وبلا. الناطور عنده شغله، حكى معي ما حيقدر يجي والباب مسكر. ابو سامي، شغلتها بسيطة، ليك انا حانزل قبلك، حنزل الشنتايه والشمسيه، شوف شوف، ها قول الله. على مهلك يا ابني، على مهلك، على مهلك. ولا يهمك، ولا يهمك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلت الشمسية والشنتاية بأمان. أبو سامي شغلتها بسيطة. ما بس كسرت؟ لا لا لا، ما انكسر، ما صار شيء. يلا جاهز أبي؟ تمام أبو سامي، الله يخليك حبيبي. بسرعة أبي، مش حباب حدا من الجيران يشتري يفكرنا عم نسرق، عم عملنا شي شغلة، بتعرف أنت يعني ما حدا فهمان شو صار مع البواب. بابا عالي. شبنا أبو سامي؟ والله مو كتير عالية. ايوه، بركي انكسر فيه شيء. ولو أبو سامي، أنا شو عم بعمل هون؟ حبيبي أبي، أنت نط وأنا مستلقيك، يلا. أبو سامي، يعني عن جد معقول مالك ثقة بفؤاد يعني؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الله يجيبك. صار لك شيء أبي؟ ما بعرف. علي، اوعى إياك تاني مرة تقول مالك ثقة فيي، ها؟ نط لك إياها مرة تانية. لك يا حبيبي يا أبو سامي، إن شاء الله ما يكون انكسر فيه شيء. لا لا لا، إن شاء الله لا فيك شيء. لأنه اللي بعمرنا كسره ما بيجبر. الله يحميك، الله يحميك. لو شاشة العظم لأنه. شفتي أبي، شفتي صار لك شيء؟ يلا. يا الله يسعد لي ربنا، شو بيه بدنا ندبر لك عروس، بس مو هون، أول الحارة. شرف أبي، شرف، الله يسترك. موجوع أبي شيء؟ يعني شوي، الظاهر وقعت على الصابونة تبع رجلي. إن شاء الله صابونتي ولا صابونتك يا أبي. سلامتك. ما قلت لي شو بتحب تتغدى؟ سمكة حرة. اسم الله، اسم الله، اسم الله على قلبك، اسم الله على قلبك. أحلى سمكة حرة تخدم شواربك. شرف أبي، شرف.